السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. انا في نعمه والحمد لله. شفتوا بعد الشهر الفضيل، بعد العيد، نطيحوا في هذاك l'angoisse. على بالي كامل بزاف اللي يكونوا كيما انا، هذاك l'angoisse اللي بعد العيد. الانسان كان في طاعات وعبادات وعبادات روحانيه، يكون حس بالراحه، حس بالايمان، بحلاوه الايمان، ومن بعد نسلكوا نقطعوا كلش هذاك الشيء اللي خلينا ندخلوا في l'angoisse. حنا باش ما نطيحوش في هذاك l'angoisse واش نديروا؟ الانسان باش يعرف بلي ربي وفقه في هذاك في صيام رمضان والعبادات اللي كنا نواسيوها وتقبلها منا ربي، انه يبقى في هذيك الطاعات ما بعد رمضان. يعني انسان يبقى يقرا قران عادي، يحب يدير قيام الليل، لما لا، يعني كامل العبادات اللي كان يديرها في رمضان ما يقطعهاش. انا حبيت نكاسي تان هذاك la routine. نط كيما شفتوا في رمضان عندنا التخمال وهذاك كامل على يعني على خفيف، بصح بعد رمضان مليح كي انسان يدير هذاك التنظيف المعمق لدارو، يخرج الطاقة السلبية ويزيد شوية هذاك الفرحة في دارو. انا كيما شفتوا مع داك العيا تاع التخمال نهار كامل وانا نظفت، طحت هبط لي شوية السكر مزيان، لقيت هذاك ال flan اللي شفتوني كنت ناخذ كليتو. هنا واش حنقول لكم، انا هنا خرجت باش ندير بكم دوره، رحت الحامس باش نشري ال air fryer. انا كامل كنت نشوفها في المواقع التواصل و vraiment كنت حابة نشريها قبل رمضان، mais كانوا les prix بزاف بزاف طالعين. بعد رمضان ما نكذبش عليكم في الحامس، انا رحت الحامس، رحت directement الحامس parce que تما اللي تلقاو بزاف les choix، لقيتهم حبطوا les prix في كلش. البنات حبطوا les prix تاع l'électroménager، اللي حب يشري درك c'est l'occasion jamais la rater. Vraiment انا رحت ديت هذيك، خديت ال air fryer ومن بعد تشوفوها كيف كيف معايا. اختي تاع فيس واحد اخرين كانوا يخصوني في رمضان، كنت حابة نشري mais قلت لا لا، نستنى حتى مور رمضان يحطوا شوية les prix. هاي ال air fryer اللي خديتها انايا sans citer la marque. والمليح في هاد ال air fryer اللي هي المقلاة الهوائية انها الماكلة فيها صحيه، يعني ما تستعمليش كامل الزيت، مجرد انك كما يقولوا ترشيها ولا تبخيها بخه ولا زوج البطاطا ولا n'importe quel plat اللي راكي حديريه، وتحبي حتى ديري زيت زيتون carrément، يعني تاكلي ماكله صحية. انا بزاف ياكلوا لي les frites والمحمر ومجمر، كيما كاع شفتوا في رمضان جوزناها كامل محمر ومجمر، وليداتنا كامل يحبوا هذوك les plats اللي يكون فيهم ال gras. قلت نبدل، لازم نخرجهم من هذاك ال gras ونشري حاجة يعني تكون فيها الماكلة صحية. درت فيها plusieurs plats، شوفوا معايا كما كنتوا تشوفوا فيها la température فيها. انا هنا درت فيها la pâte feuilletée، كما راكم تشوفوا la pâte feuilletée كامل واش خشينا هكذاك هو الطيب. ال air fryer هي راهي un four صغير ventilé، هذا ما كان، c'est un four هوائي، يعني تدور الهواء وفيها résistance من الفوق. ما تخافوش، ما تقولوا الماكلة طيب فيها ماشي صحيه، صحية 100% parce que فيها une résistance من الفوق، هذاك هو اللي يطيب لنا الماكلة. راكم تشوفوا درت فيها les frites، مجرد تقطعوها بصح تنشفوها les frites وتحطوها فوق le papier film وترشوها رشه خفيفة تاع زيت، وراكم تشوفوا هاي ليك. عندك في هاد المقلاة الهوائية من الفوق تريقلي كامل la température تاع les repas، الماكلة تاعك تكوني حتواسيها، soit دجاج ولا بطاطا ولا كيما كنتو تشوفوا فلفل معايا. من الفوق في هذيك la petite écran تلقاو هذيك la température ولا le temps de cuisson تاع chaque aliment اللي حبيتو طيبوه. شوفوا الفلفل معايا كيفاش، الفلفل ما ياخذش كامل وقت، تم يطيب. انا عجبتني بزاف الفلفل. فلفل الدجاج تاني دوك تشوفوا حطيتو كيما راكم تشوفوا، درت له la marinade، حطيتو reposer، من بعد حطيتو انشوا ولا تحمر كيما راكم تشوفوا. تاني بخه خفيفة هكا ترشوه رشه خفيفة تاع زيت ولا زيت زيتون normal، ديرو تريقليو. شوفوا 200 degrés هما كيما راكم تشوفوا l'écran، chaque aliment راكم تشوفوا من الفوق تسيليكسيونيوه وتحطوه. شوفوا الدجاج معايا كيفاش تحمر طريري، الله الله هايل ولا غير بنين. انا عجبني surtout الدجاج محمر بزاف بنين فيه. شوفوا معايا ديروا له la marinade اللي حبيتو. ومن بعد après ما درت الدجاج زدت مورا حطيت البطاطا. البطاطا كي تحبوا ديروها هكذاك ولا تحبوا تغليوها ولا تفوروها ولا تحمروها في هذيك ال air fryer تخرج قمة روعه. هامليك les plats اللي درتو مع الايامات، ان شاء الله نزيد نواسي d'autres plats ونحط لكم ونعطيكم رايي. انا pour le moment عجبتني هايلة، عجبتني بزاف parce que راهم يحطوا فيها، يحطوا عليها بلي مليحة وماشي مليحة. انا حتى لدوكا راهي عجبتني. انا حتى لدوك واش remarquيت c'est que les frites برك اللي كاين une différence، كيما يطيبوا في الزيت يجوا شوية طريرين، mais في ال air fryer يجوا شوية ناشفين، mais quand même هما راهم même ناشفين بصح صحيين. هذا هو l'avantage اللي فيها. انا عجبتني، و prochainement ان شاء الله كي نزيد نسيي فيها d'autres recettes راح نحط لكم ونزيد نعطيكم رايي بكل شفافيه. وانا ما نشوفهاش حاجة يعني زيادة في الكوزينه، نشوفها حاجة ضروريه. اللي يكون يهتم بصحته ويخاف على صحته وياكل الماكلة الصحية راح يشوفها باللي نعمه، والله غير نعمه. واش نقول لكم، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. الى الملتقى ان شاء الله فيديو اخر. سلام.